influenceuse. قولي ما كاش منها الشابة دليله راجلها تزوج عليها، هذه كاع ما كاش منها، هذه كاع ما كاش منها. Les influenceuses, les tiktokeuses، ما كاش كاع منها راجل يتزوج عليا، راجل تحتي.